دونك السلام عليكم لي شيرشور، نتمنى تكونوا بخير وفي صحه جيده، ونتمنى تكونوا كدوزوا ان بون كونفينمون في الدار، وسيرتو تبروفيتيو في هذا الكونفينمون هذا في لا ريداكسيون وفي بليزيور شوز اللي غادي يرجعوا عليكم بالخير والنفع. المهم اليوم او قبل ما نبدا نسيت واحد القضيه، ما تنسوش تحاولوا ديروا لي ابوني الناس اللي ما دايرينهاش، غير باش تشجعوني وباش انا نبقى نعرف بان كاينين دي جون اللي كي سون انتريسي بهذا لو كونتوني هذا، وباش نبقى انا نحط دو طون زون طون نبقى نشجع معاكم. المهم اليوم غادي نهضروا على لا ريشيرش ديالنا سور لو موتور دو ريشيرش جوجل، ساشون كو جوجل هو لو موتور دو ريشيرش لو بلو يوتيليزي اكطويلمون، ستادير كو هو اللي عنده بوكو دو باز دوني، كيقدر ياكسيدي لا بلوبار دي جورنو، كي اكسيدي لا بلوبار دي سيت ويب. دونك ولا بلوبار دي جون مالوروزمون ديال لي دكتورون ديال لي شيرشور ما كيعرفوش يديروا دي ريشيرش اكزاكت سير جوجل، الوغ كو لو ريشيرش كتبقى دائما في اللارج وكيديبونسيو بوكو دو طون pour trouver le minimum des résultats. Alors le but de la vidéo هذه هو كيفاش انك تقدر تلقى بزاف تاع لي زانفورماسيون، c'est-à-dire beaucoup d'informations في لو مينيموم دو طون، يعني تختصر الوقت وتلقى حتى لي ريزولطا ديالك يكونوا دي ريزولطا دو كاليتي وتلقاهم فاسيلمون، دونك وما تلقى حتى شي مشكل. المهم اول حاجه خاصك تعرف هنايا هو ان لو موتور دو ريشيرش جوجل راه ماشي انسان، لان لا بلوبار دي جون كيتسحبوا انسان. باغ اكزومبل تيقول لي بغيت نشري الخبز، ولا بغيت نشري هادي، ولا بغيت باغ اكزومبل دير لي لا ريشيرش سور هادي، ولا باغ اكزومبل عنده ان تيل سوجي كيجي يكتب فيه لانتيتولي ديال السوجي ديالو وتيتسنى لي ريزولطا يتكبوا عليه كيشاء، الوغ كو سني با لو كا. لو موتور دو ريشيرش جوجل وي راه مزيان، ولكن لو بروبليم اللي فيه هو انه كيبقى اون باز دوني واللي كتخدم بون ماشين ولا بدي ماشين وبدي سيرفر، دونك اللي عندها ان لونغاج اللي كتفهمو هي اللي ما عمره ما غادي يوصل للعقل البشري، وخاصك تعرف انت تتعامل معاه. المهم اول حاجه هي كيفاش تقدر تصغر لي ريزولطا ديالك، ستادير تصغر لي ريزولطا ديال لي ريشيرش ديالك. المهم حنا دون سيت فيديو غادي نحاولوا نخدموا بدي زيكزامبل، هو اننا اون سيبوز كو باغ اكزومبل لو سوجي اللي عندنا اليوم هو النيتواياج بار بيروليز، غادي نحاولوا نديروا النيتواياج بار بيروليز، غادي نقلبوا عليه عادي باش نشوفوا لي ريزولطا اللي غادي يعطينا. دونك حنا درنا النيتواياج بار بيروليز، اول ريزولطا كان عندنا هنايا هو اون بروسيدور كومون نيتوايي le four de la pyrolyse. Alors, كيف ما كنشوفوا le premier résultat n'a aucun rapport مع le sujet ديال nettoyage par pyrolyse. هنا عطيني nettoyer un four son four à la pyrolyse. Alors que ما عند حتى شي علاقة، حنا مبغيش نيطوايو، on parle de nettoyage par pyrolyse, on cherche des définitions, on cherche des articles, etc. هنايا عطانا لو بروميير ريزولطا مزيان، النيتواياج بار بيروليز هنا عطاه لينا نيتواياج بار بيروليز ايت ان بروغرام، دونك هنا مزيان. لو دوزيام ريزولطا عطانا نيتوايي سون فور، الوغ هنا نيتوايي سون فور ما عنده حتى شي علاقه بالنيتواياج بار بيروليز، ستادير هادو دي فور دو كويزين كي نون اوكان رابور مع لي زيتود ديالنا، هادشي بعيد عنا بزاف. دونك فحال اش كيقول لي كيف ما غادي نقول لا فراز اللي عطيت الموتور دو ريشيرش ما كانتش اكزاكت باش يقدر حتى هو يقلب ليا دي ريزولطا اكزاكت، دونك هو ما فهمنيش ما حاول. خاصني نكومونيكي مع لو موتور دو ريشيرش بلا فاصون ديالو ماشي ديالي باش يقدر يفهمني. دونك هنا كيف ما غادي نقولوا ان الموتور دو ريشيرش فاش كتكتب ليه انت نيتواياج بار بيروليز شنو كيدير في الاول؟ كيحاول يقلب لك على الكلمه ملاصقه مع بعضياتها، باغ اكزومبل نيتواياج بار بيروليز. ابخي شنو غادي يبدا يدير؟ غادي يقلب على نيتوايا على لي سيت ويب ولا باغ اكزومبل لي باج ولا لي زارتيكل اللي تقالت فيهم كلمه نيتواياج وتقالت فيهم كلمه بيروليز، ولكن ماشي بالضبط كيكونوا مع بعضياتهم. باغ اكزومبل هنايا دونك باغ اكزومبل هنايا عطاني ان سيت ويب، باغ اكزومبل هنايا لي ديفيرونس دو فور pyrolyse, catalyse et hydrolyse. هنا يعطينا لو فور كاتاليز كو موان شير على شاك كان فور بيروليز. ها هو هنا جبد لك بيروليز، الوغ هاد البيروليز اللي جبدها هنا ما عندها حتى شي معنى مع النيتواياج بار بيروليز، هذا عطاني ان نيسيسيت ان نيتواياج مانيويل كومبليمونتير. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هنا. الوغ بوغ زعما تعطي تلقى دي ريزولطا بلو اكزاكت كيخصك دير لا فونكسيون ديال جوجل ديال الفريز، سيتادير كو كدير لا ريشيرش ديالك اونتر غيمي il vaut mieux على انك تبدا ليه لا ديفينيسيون ديال نيتواياج بار بيروليز. الوغ il vaut mieux دير الفريز هنايا دير غيمي وهنا دير اتان بحال
انت tu supposes que انت اللي غادي تهضر النيتواياج بار بيروليز، انت اللي عندك المعلومه، دونك انت اللي عندك المعلومه وبغيت تهضر عليه ضروري غتقول نيتواياج بار بيروليز اتان وتكمل. دونك هادشي اللي كدير، ما ديرش نيتواياج بار بيروليز تخليها قاده، الفو ميو دير نيتواياج بار بيروليز اتان. هنا غادي يجبد لك كاع لي باراغراف وكاع لي سيت ويب وكاع لي جورنو اللي تذكر فيهم هاد الجمله ديال نيتواياج بار بيروليز اتان. دونك فوالا، اول موتور دو ريشيرش جوجل عطاني لي ريزولطا ديالي، عطاني اول ريزولطا هو اون بتيت ديفينيسيون ديال النيتواياج بار بيروليز. Le nettoyage par pyrolyse est un programme d'auto-nettoyage disponible sur certains fours uniquement au كمل. donc pas la peine نجبدو la page، c'est pour montrer زعما l'efficacité ديال هاد l'outil هادي. ولا par exemple هنا notice d'utilisation d'un four. Nettoyage par pyrolyse est un processus à haute température qui peut dégager de la fumée provenant des résidus alimentaires et des matières. donc هنا نقدروا نقولوا بان لوتي ديالي عطاني اون ديفينيسيون اكزاكت ديال داكشي اللي كنقلب عليه، ومن هنا تقدر تبدا لا ريشيرش ديالي. وننصحكم هذا اللوتي هذا تقدروا ديروه في نيمبورت كيل تيب دو ريشيرش. هاد لي زوتي اللي غادي نقدر نزيدكم ابري. دونك لو دوزيام اوتي اللي غادي نهضروا عليه هو كيفاش تيليميني ان تيرم من لي ريشيرش ديالك. سيتادير باغ اكزومبل هنايا درنا لادسوربسيون دي كولون، باغ اكزومبل adsorption des colorants. voilà حنا ما نديرو لا سيون ارجيل لا والو، غادي نديرو adsorption des colorants exact. وغادي نشوف لي ريزولطا اللي تعطينا. دونك فوالا هنا عطاتني كالكو ريزولطا، عطاتني étude cinétique et thermodynamique de l'adsorption des colorants. هنا الى لاحظتوا في الدوزيام ريزولطا وفي التروازيام ريزولطا عطاتني étude l'adsorption d'un colorant de textile. في الثالث عاوتاني adsorption des colorants textiles sur le minerai. alors انا هناك لو بروبليم اللي عندي هو انني انا مبغيتش دي كولورون تكستيل، انا بغيت غير ادسوربسيون دي كولورون ولكن ما يكونوش تكستيل. اش غادي ندير في هذه الحاله هذه؟ غادي ندير هنا وغادي نزيد واحد الموان ونزيد هذا التكستيل اتاشي معاه، ما ديرهاش بعيد عليه تكستيل. فوالا دونك هنا بحال اشنو قلت للموتور دو ريشيرش ديالي، انا هضرت معاه باللونغاج اللي كيفهموا، قلت لي شوف غتقلب لي على ادسوربسيون دي كولورون وتحيد لي التكستيل، ما تجبدش ليا تكستيل. ونحاولوا نديروا هذه شي بالفريز باش تكون عندنا دي ريزولطا بلو اكزاكت ونشوفوا كاسكو صا. فوالا هنا هو عطاني دي ريزولطا. دونك هنا ادسوربسيون دي كولورون كاتيونيك اي انيونيك. دونك هنا ما جبدش ليا التكستيل. étude l'adsorption d'une mixture composée ما جبدش ليا textile. adsorption des colorants par des résines fonctionnelles ما جبدش ليا التكستيل. élimination compétitive de deux colorants anioniques. دونك ما جبدش ليا التكستيل. هنا شنو درت هنا بحال لا قلت ليه شوف جبد لي adsorption دي كولورون اكزاكت. ها هو فوالا كيف ما كتشوفوا هنا راه جبد لي adsorption دي كولورون اكزاكت ولكن ما جبدش ليا معاها تكستيل. لو انني حيدت ما درتش داك الموان تكستيل كان غادي يجبد لي adsorption دي كولورون ويخشي لي التكستيل معاهم لانهم سون لي بلو utilisés actuellement. La plupart des gens qui travaillent sur l'absorption des colorants, ils utilisent des colorants textiles باش في leur projet fin d'études ou bien في leur thèse ou في leur article. donc le troisième outil اللي غادي نهضروا عليه هنا كيف ما كتلاحظوا في l'absorption des colorants textiles خرج لنا اول ريزولطا خرجت لنا هي ريسيرش كيت. دونك هادو كيبقاو هاد لي ريزولطا اللي فوق ديال جوجل سكولار سي اوكي. هذا ديال ان سيت ويب. دونك هذا ديال بجايه ديال الجزائر ديال الجيري. هادي حتى هي ديال دونك هنا انا مبغيتش هاد زعما مبغيتش هاد لي سيت ويب ولا هاد لو جون ديال لي جورنو ولا ديال لي تيز ولا هادشي اللي عطاني. انا بغيت باغ اكزومبل دي زارتيكل اللي يكونوا ديال السيفيير ديال ليديتور السيفيير ولا باغ اكزومبل ديال سيونس ديريكت. اشنو تنجي نبزز عليه تنقول عاوتاني شوف نزيدو عاوتاني ان تيرم اخر ندير سيت ندير دو بوين وندير سيونس ديريكت اتاشي مع سيونس ديريكت. شنو غادي يعطيني بحال هنا اشنو درت معاه شنو بغيت نوصل ليه؟ بغيت نقول ليه جبد لي ادسوربسيون دي كولورون تكون اكزاكت هاد الكلمه هادي وما يكونوش ديال التكستيل ويكونوا من سيونس ديريكت. فوالا نقلبو
دونك هنا فحال قال لي راه ما لقيتش لك الريزولطا. نحاولوا نحيدو تكستيل، نرجعو شويه في لو بلو لارج، نحيدو ليكزاكت باش يعطيك هكذا. دونك راه اوكان دوكيمون نو كوريسبون. دونك سمحوا لي قبيله ما عطاتني حتى شي ريشيرش، علاش؟ لان ما كاين حتى شي سيت سميتو سيونس ديريكت. رجعتو شويه الفيديو واحد شويه، واحد 20 سكوند لور، غتلقاوني انا ما درتش بوان كوم. دونك il vaut mieux دير لي بوان كوم تعطيه الدومين ديالو اكزاكت. دونك هنا هو بحال قلت لي جبد لي ادسوربسيون دي كولورون اونتر غيمي سادير اكزاكت، ما يكونوش تكستيل ويكونوا جايين من سيونس ديريكت لي ريزولطا ديالي. فوالا دونك هو دار لا ريشيرش ديالو كيف ما كنشوفوا هنا، عطاني هنا هي سيونس ديريكت، سي ان ارتيكل ديال سيونس ديريكت. الدوزيام ريزولطا سي ان ارتيكل سيونس ديريكت، حتى هو هادو هما لي ريزولطا اللي خرجوا، دو ريزولطا. دونك الا مشينا تا نقدروا نحلو الفريز ديالنا باش نشوفوا واش غادي يعطينا بلوس دو ريزولطا غير من السيت ديال سيونس ديريكت ولا لا. Voilà, science directe, adsorption IR du groupe NN, c'est-à-dire c'est un groupement azoïque qui a un colorant. On a étude de modèle sur modèle. On a par exemple adsorption d'un colorant, science directe. Donc, il y en a qui font la plupart, chez la plupart, généralement, on a dit que le site qui est maintenant science directe, ou un autre site, on peut appliquer في الجورنال. إلا كنتي كتقلب على دي ريزولطا في ان جورنال سبيسيفيك، كتاخد غير لو سيت ديالو داك لو ليان بلا ما تقلب على HTTPS ولا HTTP. دونك كتهز غير الدومين ديال النون الدومين ديالو، باغ اكزومبل sciencedirect.com، دير سيت دو بوين وكيعطيك بحال كتليميتي جوجل تقول ليه قلب ليا غير في هذا لو سيت ويب هذا. لو كاتريام اوتي اللي غادي نتعلموه هو باغ اكزومبل انا بغيت ادسوربسيون دي كولورون يكونوا في دي تيز باغ اكزومبل. دونك نحاولوا نحيدو موان تكسيل، دابا غير كنتعلموا. دونك هادشي مبغينا حتى شي بروبليم يوقع. فوالا ونقلبوا عليهم حنا غير في لي تيز. انا بغيت غير لي تيز، مبغيتش لي زارتيكل. دونك بغيت لي تيز اللي كيهضروا ليا على لادسوربسيون دي كولورون ازويك ولا نون ازويك ولا شوف نتا شنو. دونك وندير تيز بوان بي دي اف ونقلب. دونك ان التيز غادي يجبد لي كاع لي تيز اللي اون بي دي اف. هذا سي ان ميموار دو ماجستير فو ميو. ولا نقدروا نديروا واحد القضيه نديروا باش تلقى exactement une extension exacte ولا un type de fichier exact. كدير file type de point ونديرو PDF. il vaut mieux نفريزيو هاد التيز هادي باش نلقى لنا كاع لي تيز اللي فوالا. دونك ها هو عطاني هنا لي ريزولطا ديالي. كتلاحظ هاد ليكستونسيون هي قدام هنا، هذا سي ان بي دي اف. ها هو شو هو بي دي اف؟ تيز دكتور اون سيونس adsorption des colorants. La même chose, adsorption des colorants, c'est une thèse en PDF. Donc, عطاني كاع لي thèses اللي en PDF اللي كيهضروا على l'adsorption des colorants. وباغي هنا تقدر تقلب عليها. باغ اكزومبل نحيدو تيز، نقدروا نقلبوا على الا كانت عندك ان بشي كور بور دي étudiants ولا هادي بغيت تقلب عليها سو فورم دو باوربوينت، نديرو بي بي تي ولا بي بي تي اكس. نديرو بي بي تي اكس ولا بي بي تي. فايل تايب جينيرالمون كيحد فوالا هو هنا بي بي تي. فوالا حدد جبد لنا كاع لي فيشي باوربوينت اللي كيهضروا على اللي كيهضروا جينيرالمون على هادو كاملين باوربوينت. كتحدد لي تقول لي جينيرالمون جبد لي غير باوربوينت اللي كيهضر عليا على لادسوربسيون دي كولون. دونك هنا غادي نهضروا على كيفاش ترجع جوجل ان ديكسيونير ديال لي مو ديالك. دونك هنا باغ اكزومبل بغيت تقلب على سينيفيكاسيون ديال لو مو بيروليز.
l'outil اللي كيخليك تقلب على signification ديال لو مون بيروليز ولا ديفينيسيون ديال n'importe quel terme هو défine. Donc كدير défine voilà دير par exemple deux points pyrolyse. هنا كتقول ليه جبد ليا لا سينيفيكاسيون ديال هاد لو مون كيجبدها لك من عنده انه هو ديجا عنده ان ديكسيونير انتيغ. فوالا pyrolyse عطاني pyrolyse décomposition chimique sous l'action de chaleur. هنا نسى واحد القضيه هي en absence de l'oxygène. يعني خاص يكون لو ميليو انايروبي باش تقدر ديرولي لنا البيروليز. وقال لك راه ستان نون فيمينا يعني خاصك ما تقولش ان بيروليز تقول اون بيروليز ولا لا بيروليز ولا شوف انت. دونك هنا هادي دو. دونك دابا بقى لنا واحد القضيه غادي نهضروا عليها تري امبورطونط. كيفاش تليميتي لو ريشيرش ديالك في لو طون. صافي كو انت كتقلب كيخرج لك دي ريشيرش ديال 1989. نورمالمون حنا خاصنا نواكبوا لا ريشيرش ماشي نرجعوا للور. خاصك تلقى دي ريشيرش اللي داروا باغ اكزومبل في 2018 2016 ولا في اون بيريود دوني. المهم الوجه اللي كيخليك دير هادشي دير تعافيني لي ريشيرش ديالك اون فونكسيون دو طون هو هذا. دونك كتجي كدير اوتي. ملي كدير اوتي هنا كتحدد ليه لا لونغ اللي غتقلب بها. سوا كدير توت لي لونغ ولا كتكون ديجا عنده ان بروغرام بريالابل اللي تقدر اللي كيقول لك ولا اونيكمون اون فرونسي. تقدر تبروغرامي على العربيه تقدر تبروغرامي على الانجليزي تقدر دير اللي بغيتي. انا جو بريفير توت لي لونغ باش ما كنلقى حتى شي مشكل. هنا بوغ لا دات كيقول لك واش موان دانو يعني صديق واش كاع داكشي اللي تانسير في لاباز دوني في قل من عام قل من شهر قل من سيمانه قل من 24 ساعه قل من ساعه داكشي كتقلب على لاكتواليتي ولا كدير لي اون دات بريسيز. فاش كدير اون دات بريسيز راه كيعطيك اونتر سوا دو باغ اكزومبل دو انا ا 4 فوالا ولا نرجعو اون اريير باغ اكزومبل وندير لي هنايا باغ اكزومبل من 15 ولا لانفيرس. فوالا لانفيرس. المهم هنا اون دات بريسيز اللي تقدر تخدم بها هو تيقلب لك عليها. راه ما يمكنش يقلب ليا في هاد لان دو هنا غادي نهضروا على كيفاش هنا واش شتو لي ريزولطا ولا مو امون. دونك هاد لوتي ديال مو امون صديق كيقلب لك بالكلمه ولا تشوف لي ريزولطا. هنا غادي نشوفوا غتكون هي الديرني اوتي هو كيفاش تقلب على دي زيماج. باغ اكزومبل انا شنقلب على الويل دوليف وبغيت دي زيماج اللي غادي ينفعوني انا. المشكل هنا ملي غادي ندير ايماج غيخرج ليا بوكو د ريزولطا كيفاش نقدر نافيني لي ريزولطا ديالي ونقلب على داكشي اللي بغيت. دونك هنا خرجوا ليا كاع اشعارات تقدر. المهم هنا كتجي كدير اوتي لا ميم شوز كدير اوتي. فهاد اوتي هنا كتقدر تحدد لا طاي ديال ليماج اللي خصك واش توت لي طاي واش بغيتي غير دي غروند ايماج دي زيماج موين ولا دي زيكون. لي زيكون هما دوك لي زيماج صغيورين اللي كيكونوا صغار جينيرالمون كتكون عندهم ان بتي طاي. والكولور واش بغيتيها باغ اكزومبل نديرو غير نوار اي بلون غيخرج لنا كاع داكشي ديال الويل دوليف اللي غير نوار اي بلون. هنا نقدر ندير لو تيب انا جو بريفير هاد لو تيب هذا اللي كنديرو بزاف في لي باوربوينت ديسان اوتري. ايماج كليبار سي فوالا هذا كنحتاج بزاف في لي باوربوينت ديالي كنحط فيه ديسان اوتري. فوالا هو عطاني هنا دي ريزولطا سينيفيكاتيف. ها هو عطاني ويل دوليف اون نوار اي بلون ويل دوليف اون نوار اي بلون ويل دوليف اون نوار اي بلون. ونقدر نهزها سون كان بروبليم نحطها عندي في باوربوينت سيرتو الا كان عندي ان فون بلون تخدم ليا مخيره. ولا نقدر نخليها اون كولور ونخليها ديسان اوتري وغتعطينا دي ريزولطا هما مزيانين. فوالا
sais pas si on trouvait par exemple. فوالا هاهي اوليف. هنا عطاني اون كولور. ندخل هنا. فوالا انا دخلت هو عطاني اون كولور. الا بغيت بوكو ديماج سيميلار لهادي كندخل لهنايا وكنلقى هنايا لي زيماج سيميلار لديك. انا مبغيتش انا لي اون نوار بلون. ندخل هنايا فوار بلوس. فوالا غيعطيني كاع لي زيماج سيميلار ستادير ديسان اونطخي. هادي راه ديسان اونطخي ديسان اونطخي ديسان تا هادي كاع لي ديسان اللي قراب لويل دوليف واللي اون كولور. المهم هنا نقدروا نقولوا سالينا. نتمنى ان هذا الكونفينمون يدوز مزيان ونخليكم في رعايه الله. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ولا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير ليا واحد جيم وواحد ابوني باش تشجعني كيف ما غادي نقول لك. ولكن شي ديرها صافي الله يسامح. سلامه يلا والله يعاونكم.